الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا. وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريكا في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بعثه الله هاديًا ومبشرًا ونذيرا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، في الصحيحين عن أنس رضي الله عنه قال: قدم رجل من العرب اسمه ضمام بن ثعلبة، فلما تخطى الصفوف والرسول صلى الله عليه وسلم جالس بين الناس متكئ، قال: أين أين ابن عبد المطلب؟ فقالوا: هو ذاك الأمهق الأبيض المرتفق. قال: يا ابن عبد المطلب. قال الرسول عليه الصلاة والسلام: قد أجبت. قال: إني سائلك فمشدد عليك في المسألة. قال: سل ما بدا لك. قال: يا رسول الله، من رفع السماء؟ قال: الله. قال: من بسط الأرض؟ قال: الله. قال: من نصب الجبال؟ قال: الله. قال: أسألك بمن رفع السماء وبسط الأرض ونصب الجبال؟ الله أرسلك لنا رسولا. فتربع النبي عليه الصلاة والسلام وقال: اللهم نعم. قال: أسألك بمن رفع السماء وبسط الأرض ونصب الجبال؟ الله أمرك بأن تأخذ صدقة من أغنيائنا فتردها على فقرائنا؟ قال: اللهم نعم. فلما انتهى من أركان الإسلام قال: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك رسول الله. أنا ضمام بن ثعلبة أخو بني سعد بن بكر، والله لا أزيد على ما سمعت ولا أنقص. فقال عليه الصلاة والسلام: من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا. وفي لفظ: أفلح ودخل الجنة إن صدق. وأنا سأوجه 3 كلمات إلى 3 فئات في هذا المجتمع: كبار السن والشباب والنساء. أما الشيوخ وكبار السن فيقول الله لهم: أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير؟ قال ابن عباس: النذير هو الشيخ. فيا من أتاه نذيره في لحيته ورأسه، أما أصبحت قاب قوسين أو أدنى من حفرة مظلمة؟ فماذا فعلت في آخر الحياة؟ وبأي شيء تختم صحيفتك؟ إذا أتى جعفر الطيار بجناحين ودعي أبو بكر من الأبواب 8 أي من أبواب الجنة، وكلم عبد الله الأنصاري
بلا ترجمان، فبماذا تأتي أنت؟ ما هي بضاعتك؟ ماذا أعددت لذاك اليوم؟ فيا ليت شعري ما نقول وما الذي نجيب به إذ ذاك والأمر أعظم. أيها الشيخ الكبير، ألا رجعت سجلاتك مع الله؟ ألا عدت إلى صحيفتك مع الواحد الأحد؟ هل علمت أنك أخطأت في أول العهد؟ هل علمت أنك كذبت أو غششت أو زانيت أو قاتلت أو رابيت؟ فتب توبة نصوحة إلى الله. يقول سفيان الثوري أحد علماء الإسلام: من بلغه الله 60 سنة فليشتري كفنا. ويقول عليه الصلاة والسلام كما في الصحيح: من بلغه الله 60 سنة فقد أعذر الله إليه، يعني قطع عذره وحجته معه. فما حجتك عند الله أيها الشيخ الكبير إذا لاقيت الله غدا فقلت: يا رب لو أمهلتني لتبت، يا رب لو أخرتني لعدت إليك. فيا أيها الشيخ الكبير، اتق الله واستغفر الله وتب إلى الله. قال شاعرهم: يا عامرا لخراب الدهر مجتهدا، بالله هل لخراب الدهر عمران؟ ويا حريصا على الأموال تجمعها أقصر، فإن سرور العمر أحزان. من يتق الله يحمد في عواقبه ويكفه شر من عز ومن هان. فالزم يديك بحبل الله معتصما، فإنه الركن إن خانتك أركان. وأسوغ إليكم قصة لشيخ كبير السن من بني إسرائيل. وقف أمام المرآة فنظر إلى صورته فرأى شيبا، وكان قد عبد الله 40 سنة، ثم أدركه الخذلان فانحرف وعصى الله 40 سنة. فلما أصبح في 80 نظر إلى صورته في المرآة فرأى شيبا في لحيته، فقال: يا رب أطعتك 40 سنة ثم عصيتك 40 سنة، فهل تقبلني إذا عدت إليك؟ فسمع هاتفا يقول: أطعتنا 40 فقربناك، وعصيتنا 40 فأمهلناك، ولو عدت لقبلنا. وعند الترمذي بسند صحيح عنه يقول سبحانه في الحديث القدسي: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني إلا غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا وجئتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. يقول الإمام أحمد: والله ما مثلت الشباب إلا بشيء كان في يدي وسقط. وأبو العتاهي الشاعر نظر إلى لحيته فوجد الشيب قد غطاها فقال: بكيت على الشباب بدمع عيني فلم يغن البكاء ولا النحيب. أيا ليت الشباب يعود يوما فأخبره بما فعل المشيب. فيا أيها الشيخ الكبير، وصيتي إليك تدور على أمور، أولها أكثر من التوبة والاستغفار، واجعل حياتك وليلك ونهارك توبة واستغفارا. فإن الركائب إذا اقتربت من مكة بالحجاج هشت وبشت وأسرعت، وأنت قد اقتربت من واد منحن ومن حفرة مظلمة ومن لقاء الله.
فاستعد للقاء الله بالعمل الصالح فإن القادم هول وفزع. قال شاعر: غيرت موضع مرقدي يوما ففارقني السكون، القبر أول ليلة بالله قل لي ما يكون. فأوصيك أن تقلل الحمل وأن تخفف، فإن وراءك عقبة كؤود لا يتجاوزها إلا كل مخف. دخلوا على أبي ذر رضي الله عنه وهو شيخ كبير ما عنده إلا شملة وعصا وقعب لوضوئه، فقال لهم: لقد أخبرني حبيبي أن من ورائنا عقبة كؤود لا يتجاوزها إلا كل مخف. وأما أنتم يا شباب الإسلام فيصدق عليكم قول الشاعر: شباب الحق للإسلام عود، فأنتم مجده وبكم يسود، وأنتم سر نهضته قديما، وأنتم فجره الباهي الجديد. نعطيكم نماذج من شباب الصحابة، أولئك آبائي فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجامع. خالد بن الوليد شاب خاض 100 معركة دون أن يهزم في إحداها في الجاهلية أو الإسلام. 90 معركة مرت محجلة من بعد 10 بنان الفتح يحصيها، وخالد في سبيل الله مشعلها، وخالد في سبيل الله مبكيها، وما أتت بقعة إلا سمعت بها الله أكبر تجري في نواحيها، ما نازل الفرس إلا فر قارحها، ولا رمى الروم إلا طاش راميها. اللهم ألهمنا رشدنا واهدنا إذا ضللنا واهدنا سواء السبيل، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الملك الديان ذو الفضل والإحسان، أحمده وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأصلي وأسلم على نبيه محمد خاتم أنبيائه وإمام رسله، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، يأتي مصعب بن الزبير في جبة بالية فيراه النبي صلى الله عليه وسلم فتدمع عيناه، لأنه ترك الدنيا وزهرتها وسكب روحه في سبيل الله. وأنس بن النضر شاب يأتي يوم أحد فيقول له أحد الأنصار: عد عد إن الناس فروا. فقال: إليك عني يا سعد، والذي نفسي بيده إني لأجد ريح الجنة من دون أحد. فيضرب ب80 ضربة في سبيل الله. ويأتي جعفر بن أبي طالب وهو شاب فيقاتل جيش الروم، فيأخذ الراية بيده اليمنى فتقطع، فيأخذها باليسرى فتقطع، فيضم جناحيه على الراية وهو يقول: يا حبذا الجنة واقترابها، طيبة وبارد شرابها، والروم روم قد بنى عذابها، كافرة بعيدة أنسابها. فيا شبابنا، يا أمل المستقبل، يا زهرة الغد. والشباب بتاعنا الآن في عمر 30 و35 مازال ما يعرف الصلاة. شباب الصحابة رضوان الله عليهم 15 عام، هذول احنا نتكلموا عليهم، و17 و18 عام. احنا مازال 30 و35 و40 ويشرحوا مازال صغير، ومازال شعره ماشي في جهة وسرواله ماشي في جهة
وما يعرف لا وكلاه ماشي في جهة، نسأل الله السلامة والعافية. فيا شبابنا، يا أمل المستقبل، يا زهرة الغد، لماذا هذا الإعراض عن قال الله وقال رسول الله؟ وأوصيكم بثلاث وصايا، أولها أن ترجعوا إلى كتاب الله وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام، وأن تقبلوا على العلم جادين مثابرين ناشطين، وأن تحفظوا لياليكم وساعاتكم ودقائقكم مع الواحد الأحد. فإذا حفظتم أوقاتكم حفظكم الله من فوق 7 سماوات. يقول شاعرهم: دقات قلب المرء قائلة له إن الحياة دقائق وثواني، فارفع لنفسك قبل موتك ذكرها، فالذكر للإنسان عمر ثاني. يقول النبي عليه الصلاة والسلام لابن عباس: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، تعرف على الله في الرخاء يعرفك بالشدة. إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. ثانيا، أوصيكم ونفسي بالتوبة من المعاصي وبالرجوع عن الخطايا والذنوب وبالاستغفار الواحد الأحد من السيئات، فإن الذنوب موبقات ومحبطات ولعنات. يقول النبي، يقول الله عز وجل في بني إسرائيل: فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية، فابتلاهم الله بقسوة القلب لما أعرضوا وارتكبوا المعاصي. كذلك أوصيكم أن تحرصوا على الجليس الصالح. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: مثل الجليس الصالح وجليس السوء كبائع المسك ونافخ الكهف. واحد يبيع الريحة والعطر وواحد حداد. فبائع المسك إما أن يحذيك من طيبه أو تشتري منه أو تجد عنده ريح طيبة، ونافخ الكير إما أن تكسب منه رائحة منتنة أو يحرق ثيابك. فالشاب الصالح تكسب منه خيرا بإذن الله، أما الشقي والعياذ بالله فلن تكسب منه إلا بعدا من الله. يقول سبحانه: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. ويقول سبحانه: فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. يقول علي بن أبي طالب رضي الله عنه: تزودوا من الإخوان فإنهم ذخر في الحياة الدنيا وفي الآخرة. قالوا: في الحياة نعم، أما في الآخرة فكيف؟ قال: ألا يقول سبحانه في الكافرين والمنافقين والفجرة: فما لنا من شافعين ولا صديق حميم، فدل على أنه لو كان لهم صديق صالح لنفعهم. يقول شاعره: فإذا صحبت فاصحب ناشدا ذا عفاف وحياء وكرم، قوله للشيء لا إن قلت لا، وإن قال نعم قلت نعم. وأما النساء فلا زالت المرأة تعيش جهلا وغفلة عن قال الله وقال رسول الله، والواجب في هذا يقع على عاتق الرجال، لأن الحق سبحانه يقول: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم
وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وإنما أوصي أختي المسلمة بأمور، أولها أن تتقي الله سبحانه وأن تحافظ على الصلوات الخمس بأن تحسن صلاتها خشوعا وخضوعا وركوعا. ثانيا أن تتقي الله في عينها وفي سمعها وفي كل عضو من أعضائها. ثالثا أوصيها بأن تطيع زوجها وأن تتقي الله في زوجها، فواجب زوجها عليها أن تحفظه بالغياب في نفسها وماله. صح عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وأطاعت زوجها دخلت جنة ربها. فمعاذ عندما أتى من الشام قال: يا رسول الله، رأيت العجم يسجدون لملوكهم وأنت أحق أن نسجد لك. ماذا قال عليه الصلاة والسلام؟ لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها لأعظم حقه عليها. كذلك أوصيها أن تحسن تربية أبنائها، فإنهم جيل المسلم القادم، فتربيهم على طاعة الله وعلى ما يرضي الله. يقول شوقي: الأم مدرسة، إن أعددتها أعددت شعبا طيب الأعراق. الأم روض، إن تعاهده الحياة بالري أورق أيما إيراق. فاللهم إني أتوجه إليك في هذا اليوم المبارك أن تصلح أحوالنا وأحوال كبارنا وشبابنا ونسائنا وأمهاتنا وأبنائنا وإخواننا وأصدقائنا، وأن ترزقنا القناعة بما أعطيتنا وبما قسمته علينا، وأن تبارك لنا في أعمارنا، وأن تقينا موتة السوء، وأن ترفع درجاتنا في أعلى عليين. اللهم انصر إخواننا في غزة وفلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة وفلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة وفي الضفة وفي جنين وفي كل بقاع فلسطين. اللهم كن معهم، اللهم أيدهم بجنود من عندك، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم وانصرهم على من خذلهم. اللهم إنهم جياع فأطعمهم، وإنهم عراة فأكسهم، وإنهم جرحى فداوهم. اللهم اجمع شملهم ووحد كلمتهم وسدد سهامهم وانصرهم على من عداهم. اللهم اسقنا الغيث، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. غدا إن شاء الله صلاة الاستسقاء على الساعة 9 صلاة الاستسقاء. وهذه صلاة الاستسقاء راح نصلي ولا صف ونص، وكلكم باغي الامطار. واش هذا الصف ونص ولا باغي الامطار؟ كما راح مخبزينها مع منى، ما فينا كاع اللي يصلح إلا من رحم ربي. بارك الله فيكم، شباب ونساء ورجال وأطفال، بارك الله فيكم. لبوا بهذا الله عز وجل يسقينا الغيث. نحن في جفاف لا يعلمه إلا الله بسبب ذنوبنا وخطايانا وسيئاتنا. نروح نستغفر جميع ونتوب جميع وندعو الله عز وجل لعله أن يغيثنا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. أعظكم لعلكم تذكرون.
واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.